ناشر عدا اقول اريد شغل، يجيني واحد كلب ابن كلب يقول لي الله ينطيك والله يرزقك. يعني بس يقول لي جدي عليك، انا عوفك من هاي. يدخل لي واحد على الخاص، والله انت حلو، حتى اذا حلو اصرف عليك. شنو هالسوالف؟ عايشين ببلد يعني حقير تمسك السياسيين والبوقة والحرامية. والله مع الأسف، وارجع واقول الف رحمة على روح صدام حسين اللي احنا ندمنا من وقعنا. صح هو كان صدام حسين طاغية وكان ظالم الشعب وكان مخوش، بس والله العظيم لو بوضعه كان ما صار بهيج بالشعب. راح يجيني واحد زعطوط راح يقول لي لا انت شو معرفك، انت صغير بعدك ما شفت شيء، ما شفت صدام حسين سوى. لا ادري كل شيء، سمعت كل شيء. رغم اني اكره صدام وما احبه، بس والله اقول وارجع الف رحمه على صدام. لو زمن صدام ما يصير بينا هيك هاي المذله، الفقير ينذل على مود الدينار. لو يقول لك ها تقدم تنازلات، لو تجيب مدري شنو، ترى هذا الشغل يعني جاي ادور شغل ما جاي ادور اختك ابن الكلب. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله على الحكومة المو زينة، مع احترام الزين للبعض. والله بس روحنا وين الله هسه واحد يجي يطقني يقتلني يخلصني من هالحياة، والله تعبنا.